سفرة واحدة بين معصومة وعقيلة حيدرة، سفرة واحدة بين طوس وكربلة، شنه الجرى والضعن نفس الضعن من طلع من الوطن للمنية للمنية. الناس تفرح من تكون مسافرة، وعد بنات الوحي الحالة مغيرة، وحدة راحت تنتظرها مجزرة، وحدة راحت لكن صوب الآخرة. زينب ويا العايلة تنتظر كرب وبلا، موتتها كربلا بعاشر محرم، وفاطمة بجمرة غضب بشوق راحت لي الرضا، بجت عيون الفضا والخافي أعظام. اسمع بالبواكي وحدة يم إخوانها عاشت دميع، بالبواكي وحدة كل ساعة بسفرها تنفجع، دمع كل زهرة تصب تنتظرها بالغروب، كم رزية والضعن نفس الضعن من طلع من الوطن للمنية. سفرة وحدة سفرة وحدة بين معصومة وعقيلة حيدرة، سفرة وحدة سفرة وحدة بين طوس وكربلاء وجرى. يا علي يا علي سفرة سفرة وحدة الشاعر الحسيني عبد الله ابو حمد. يقول شلون زينب لي العاشر سهرته، مقابل لي حسين تمسح دمعته، لكن معصومة السهر ما عافته، خايفة تموت وعلي ما شافته، خايفة تموت وعلي ما شافته، قلب زينب محترق تلم اخوها وتختنق، تقل له باكر نفترق يا باقي اهلي. فاطمة تحاجي النجم شوف حيلي من هدم، عالأخو عدكم علم طمنوني قلي وين أشوفه، من أخذ مني النظر كل الضوى و
وين اشوفه الغالي ما خلالي بنفاسي هوى والرضا لما انرحل ما شفيت غير الزعل والرضا لما انرحل ما شفيت غير الزعل والأذية والأذية سفرة واحدة سفرة واحدة بين معصومة هنيا سفرة واحدة سفرة واحدة بين بوس وكربلاء والجرى الضعن والضعن نفس الضعن والطلع من الوطن والضعن نفس الضعن والطلع من الوطن للمنية هذي زينب الظهور زينب أخوها الشاهدة بالظهور زينب أخوها الشاهدة جيب مهرة وتمشي مشي كل محارك خلى قلبي الظهور زينب أخوها الشاهدة جيب مهرة وتمشي مشي فاقدة إلا نحرك خلى قبلك موعدة هاي يا خويا وصيت الوالدة لكن بيت موسى بألم لا أخوها ولا خيم عسكري عليها هجم عسكري عليها هجم موت حلمها من بلد تمشي البلد حرمة ما عدها أحد والرضا عنها ابتعد لغالي يمها تقول ينتظرها علي بن موسى يتانيها تجي ينتظرها يدري اخت بغربة بمن تلتجي اخ والجريح ليها الجفن وباسم اخته يون كل مسية كل مسية سفرة واحدة سفرة واحدة المعصومة وعطيها حيدرة سفرة واحدة سات زينب أخوها ما يرد أي سات زينب أخوها ما يرد حين شافت سهم قرب
طاح اخوها وهي قامت ترتعد، طاح اخوها وهي قامت ترتعد، يطعنون الرماح والحرة تعيد. والشمير يما قصد وقف يم جسمه استعد، وعلى صدره من قعد يقطع لراسه. زينب تشوفي السماء احمرت وتمطر دمى، اضلوع اخوها مهشمه، اضلوع لا تقول ما عندك مروة، ولا تقول ضيعتي الأخوة، تقول أنا ما خذتي يا حسين شمير بيه سوى. والغريبة بنت موسى هي ما شافت ذبح، والغريبة من سفارها هي ما شالت جرح. أنا وين وين الدواوي، لا عباس يبرالي ولا حسين، وهي ما شافت سبي ولا جسيم ابن النبي، ظل رمية ظل رمية ظل رمية ظل رمية. وحدة تعبها المشي من السفر، عليك الرضا اسمع حبيبي تسمع اسمع حبيبي. وحدة تعبها المشي من السفر، وحدة تعبها المشي فوق النحار، فاطمة ماتت وسافر من قضاء. والعقيلة صار بيها على النوار، شوف اخوها وحالته مغطي وجهه برايته، تشوف اخوها وحالته مغطي وجهه برايته، دنت يمه وحاجته حرقة وخيامي، عوف خويا نومتك تقول له والله سكنة عذرتك. عوف خويا نومتك ترى والله زيكنا عذرتك، كل نريدنا فزعتك وانت المحامي. أبو فاضل يا كفيلي
لا تعاتب من صرت بين الزلم تعاتب من صرت بين الزلم يا كفيلي من غيرك بقل العيلة يلم تقول له كان اسم السيدة وهسه نادوني العذر يا اسم السيدة وهسه نادوني العدا يا السبيل يا السبيل يا السبيل يا السبية فاطمة ما عيدها طفل ولا طفل يمها مجدوفين كلهم بالحبيب هي ما طبت خرابة لا يضل فاطمة ما عيدها طفل ولا طفل يمها مجدوفين كلهم بالحبيب وهي ما طبت خرابة بلا يضيل لاه ظلت من يتامى تنسئ اسمع لكن زينب بنت علي سمعت صرختي اعتلي لكن زينب بنت علي سمعت صرختي اعتلي حسين خلي يحضر إلي ما عندي غيره ليش طالت غيبته أنا بنت بحاجته والدي معادته يجرح صغيره والدي معادته يجرح صغيره راس أبوها الهيض ويبطشت مثل الشمس راس أبوها شبقته وماتت رقية بلا همس زينب بموقف صعوب نادت بحرقة قلوب الله زينب بموقف صعوب نادت بحرقة قلوب شنادت يا رقيب